تاخد. اما انت عملت كده انت كملت ايه؟ انت مش شايف انت عملت ايه يا قليل الاصل؟ الاكل جه الاكل جه عشان ناخد الدواء. بالراحة بالراحة، وفي ايه؟ انت همك على بطنك اكل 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 ده وكل حاجة همك على بطنك كده؟ هديك اكل اهو يا اختي، هديك شوية رز شوية شوية اي حاجة حلوين كده اهو حلوين. يلا خد يلا واقف ايه ده؟ يلا خد. وانت مستني من بنتك ايه لما تشوفك وانت بتعامل امك كده؟ دي امك، لو ام واحد تاني كنا هنقول ماشي، لكن دي امك من لحمك ودمك، هي اللي ربتك وكبرتك. مش فاكر لما كنت بتاعي كانت بتعمل عشانك ايه وكانت بتسهر الليالي عشانك؟ مش فاكر لما كنت صغير وكانت بتفضل توديك المدرسه وتروح وتيجي وتاكلك وتشربك وتقف جنبك لما كنت محتاج فلوس عشان تتجوز؟ راحت باعت ذهبها عشانك وعملت علشانك كل ده، وفي الاخر بتعاملها كده وبترملها الاكل على الارض. انت ايه يا اخي، ما عندكش دم ولا احساس لما تعمل كده؟ طبيعي بنتك هتعمل فيك كده. ما هو انت بتربي بنتك على ايه؟ بتربي بنتك على الجحود على اهلها؟ ده تعمل فينا اوسخ من كده كمان لما تشوفنا بالمنظر ده. انا مش عارفه اقول لك ايه بصراحه، انت ما عندكش دم ولا قلب ولا احساس، ده إلا عقوق الوالدين. حرام عليك يا أخي، عاجبك لأمك فيه ده؟ عاجبك منظرها وهي تعبانة ونفسها تاخد العلاج وكانت عايزة تاكل وترملها الأكل كده على الأرض؟ افتكر افتكر كانت بتعمل معاك إيه زمان. يلا يا حبيبي قوم كل. مش عايز يما أكل. يا حبيبي أنا مش جايبالك أكل، أنا جايبالك بس قرصة عشان الدواء. مش عايز دواء كل يوم، دواء كل يوم دواء. معلش كوباية لبن بس وحتة قرصة. يلا قطمة قرصة صغيرة. معلش يا حبيبي يلا كل. يلا بق لبن بقى. مش عايز لبن عشان بقى العلاج يا ابني. يلا ما تتعبش قلبي بس يا حبيبي. كل طب بق تاني. معلش مش عايز بقى عشان خاطر. مش عاوز يا اما يا ابني عشان العلاج. اسمع اسمع الكلام يا ابني، ما تتعبش قلبي. ماشي طب انام شويه بس انا عايز انام. طب قطمه تانيه قطمه تانيه. يلا بص بق لبن وهشيلهم، حاجه تخش بطنك بس عشان العلاج. هروح اجيب لك العلاج بقى. يا اخي انا عايز اعرف قسوه القلب والجحود دول جبتهم منين؟ منين؟ ده انت عملت اللي فرعون ذات نفسه ما يعرفش يعمله. متأثر قوي يا اخويا وزعلان. امك دلوقتي ماتت، ماتت وهي مش راضيه عنك. شوف بقى هتقابل ربنا ازاي. يا ريت يا اخي كانت ام عايشه. على الاقل انا ما قصرتش معاهم على فكره يا مودي، ولو عايشه هعمل معاها اضعاف اللي انا عملته. شيل شيلتك بقى. ما تسيبنيش يا برائي. ما تسيبنيش. انت سبت امك بقى الكل هيسيبك. ما تسيبنيش يا انت فاكر ان انا هفضل معاك بعد اللي انت عملته؟
انت واحد ما هن عليك امك، يبقى انا هفرق معاك زي ما عملت في امك في يوم من الايام، اكيد هتعمل معايا. انت ما بيهمكش حد غير نفسك وبس يا احمد، انت كل حاجه بتفكر فيها لنفسك، عايز تعمل لنفسك، عايز تحوش لنفسك، لكن امك رمتها وكنت بترملها الاكل على الارض، وهنا عليك انك ترميها، وفي الاخر ماتت وسابتها، ودلوقتي انت زعلان. امال لما كانت موجوده ما عملتش كده ليه؟ ما زعلتش ليه؟ صفحه وانتهت بقى انسان جديد. صفحه وانتهت؟ انت بتتكلم ازاي؟ امك دلوقتي ماتت، هتقدر تصلح الغلط اللي انت عملته فيها؟ لا طبعا، فات الاوان خلاص. دلوقتي انت هتشيل ذنبك لوحدك، وهتفضل قاعد هنا برضو لوحدك، وبنتك مش هتشوفها تاني مهما تعمل، وانا وانت ما بيننا المحاكم يا احمد، وورقه تجيلي عند اهلي ماشي، عشان انا ما يشرفنيش ان انا ابقى مرات واحد زيك. انت بني ادم غدار وما تستاهلش، ما تستاهلش حتى ان حد يقعد معاك ولا حد يكون جنبك. استغفر الله العظيم يا رب، كان يوم اسود يوم معرفتك وشفت تصرفاتك دي. انا ما بحبكش، انا بكرهك بكرهك.